السلام عليكم، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا كامل ملاح. اهلا وسهلا ومرحبا البنات. اول حاجة صلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش تلحقوكم كامل les notifications. وكي نكون نخدم bien sûr راني نشعل لكم les lives باش تخدموا معايا، نتونسوا ونقصروا كيف كيف. Alors البنات، حبيت اليوم نوريكم في هذا الفيديو اخطاء يمكن انكم تخدموها وتديروها même كي تكونوا يعني الله يبارك محترفات، ولا تكونوا يعني كلنا عندنا اخطاء. انا يمكن عندي اخطاء، يعني انا ماذا بيا المبتدئات ينتبهوا ما يديروهاش، و même اللي يخدموا déjà ويديروا هذا الخطا يتفاداوه وما يعودوش يديروه. هو خطا بسيط ولكن يمد نظره للخدمة تاعكم، يمد يعني يبان. حبيت نوري لكم الفرق بين انك تخدمي بخيط على حساب اللون العقاش تاعك وخيط مخالف. كيما هنا راكم تشوفوا فيا راني نخدم بعقاش doré ودرت له خيط aubergine، خيط mauve، pardon، aubergine mauve. المهم شوفوا كيفاش راهو يبان الخدمة. الخدمة ماهيش تبان شابه، وماهيش الخيط déjà راهو يبان، والخدمة ماهيش يعني العقاشه من تحت هي déjà doré، ولا كي يكون تحتها الخيط foncé راح تبان كحلة وراح يبان العقاش تاعكم ماشي حر. même يكون حر، même خدمتو بال meilleure marque اللي هي MGB، بصح راح يتبان العقاش تاعكم باهت وكحل وماشي شباب، يعني يبان ماشي حر في شغل شريتو هذاك تاع الميزان، يعني يكون ماشي شباب. mais نتوما قلت لكم خدمتو بالعقاش اللي حر. دوك تشوفوا الفرق بين اني نخدم بعقاش شباب pardon، بين خيط يعني شباب على حساب لون العقاش وخيط مخالف. شوفوا هذا اللي في الجهة اليسرى راهو بالخيط اللون الموف، ومنا راني نخدم بالخيط الابيض ولا الاصفر العادي. انا الخيط اللي نخدم به هو خيط الخياطة، يا اما ابيض يا اما اصفر. هنا مانيش نوري لكم في الخدمة البنات، راني نوري لكم تشوفوا la différence بين الخيط كيفاش. دوك تشوفوا غني كي نخدم بالخيط ال doré كيفاش يبان العقاش، يبان شباب ويبان الخدمة تبان شابه. وعلاش؟ parce que خدمنا بالخيط تاعو. بالنسبة للخيط كاين يقول لك نخدموا بخيط transparent، انا ما نفضلش انكم تخدموا به، mais كاين اللي والفوا يخدموا به. انا ما نكذبش عليكم، انا ما نخدمش بالخيط transparent وما ما نفضلوش وما نحبوش، mais bon. شوفوا البنات، اللي راكم حابين ندير لكم فيديوهات تعليمية هكا ونوري لكم بالتبسيط وبالتفصيل كيفاش تبداو تخدموا ال perlage، قولوا لي ندير لكم، يعني ندير لكم دروس من الاول، دروس تاع مبتدئات، تاع بنات مبتدئات. voilà، قولوا لي برك هنا ندير لكم. voilà البنات، شوفوا la différence بين هذه وهذه. كيما قلت لكم في هذا الفيديو ما وريت لكمش كيفاش تخدموا، وريت لكم برك تشوفوا la différence باش تعرفوا باللي لازم تخدموا بالخيط اللي يوالم العقاش تاعكم، خدموا بالابيض ولا بال jaune. شوفوا البنات la différence. ما تنساوش البنات تشتركوا في القناة وتفعلوا la notification، وقولوا لي هذه اللي على اليسار الجهة الخطا وعلى من الجهة الصحيحة. استعملوا الخيط المناسب وابقاو على خير. bye bye.